السلام عليكم. احنا الآن في التاريخ 29/11/2011. هذه الظاهرة طبعا اكتشفناها في غرب الدمام. ظهور دخان من تحت الأرض. طبعا المنطقة هنا سوداء والأرض حارة جدا. طبعا أكثر من مكان يطلع لو تلاحظون، هنا وهنا أيضا وهناك وهنا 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 أيضا عندنا هناك. طبعا المنطقة كلها يطلع منها دخان من تحت الأرض. طبعا حارة الأرض جدا. شوفوا أيضا الصدع هذا صدع أيضا يطلع منه دخان. هذا الصدع يطلع منه أيضا دخان. طبعا هذا قد يكون بسبب وجود نفايات شركة اليمامة في منطقة غرب الدمام. زي ما انتم شايفين هنا طبعا صايرة انهيارات أرضية هنا في هذه المنطقة. ما أدري وش التفسير العلمي لها. طبعا لو تلاحظون الأرض هنا محترقة، لونها أسود. هناك أيضا. مع تحيات فدعاني الدمام.